الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام السلام تبارك وحده لا شريك له. الحمد لله رب العالمين يا رب. الله أكبر. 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 أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شرع لنا في كل عام عبادة وسن لنا من الخير ما فيه منتهى السعادة وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله السيد العظيم المجبل القائل صلى الله عليه وآله وسلم أربع لا يجوز في الأداه الأوراء البين والمريضة البين والأرجاء البين والكثيرة التي لا تبقى. وسئل صلى الله عليه وآله وسلم عن الأضاحي فقال سنة أبيكم إبراهيم. قالوا وما لنا منها؟ قال بكل شعرة حسنة. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سيدي أبا القاسم يا رسول الله نشهد أنك بلغت رسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة ومحوت الظلمة حتى أتاك اليقين. صلى عليك الله يا علم الهدى ما هبت النسائم وما ناهت على الأيك الهمائم. أما بعد فيا هماة الإسلام وهراس العقيدة اعلموا أن يومكم هذا يوم فضيل رفع الله تعالى قدره وأظهر وسماه يوم الحج الأكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وقبل ذلك
أجلس الجلسة الاستراحة في هنا، وما أدراك ما هنا. هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يقول فيها الحبيب المصطفى: إن الدم لا يقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض. صدق رسول الكريم. الحمد لله رب العالمين. الله